قال لك المصريين باغين طنجاوة يشجعوهم، ما عارفينش ان طنجاوة عندهم النص كيشجع الريال والنص كيشجع البارسا، وكاملين انهم كونهم مغاربة كيشجعوا الراية المغربية منين كيلعب منتخبهم. حماق وهبال، كيصحابهم الجمهور ديال اكادير ولا هادو راه حنا واحلين معاهم، شي خطر يديروا لنا الفيزا باش ندخلوا عندهم. هادو اصلا ما عندهمش مع البراني، عندهم مع الناس الدراوج بحال سينيغال، دراوش ولفوهم. وحتى ساديو ماني والله حتى يستاهل. تحية لكم من هنا للشمال، كلنا سينيغال. الصحافة ديالهم خرجتنا من دور المجموعات، وباقين دابا كنسمعهم تيقول لك هما مع نيجيريا ماشي مع المغرب، المغرب غتهلكو نيجيريا. ولكن حنا كنقولوا بجهد الله وبهذاك الحقد والسم اللي فيكم، ان شاء الله منتخبنا دايز. كيتكم اللي كطلبوا وكتسعاو فيما مشيتو خاصكم جمهور اتحد ليكم مع طنجاوة. انا وانتوما.